حنا نبقاو تابعين فلان. دنيا فاطمة عندها الفيراري واللامبورغيني وبنتلي والفيلا، كاس قهوة بارد جالس مبلي، كتقول لصاحبك بان دنيا فاطمة تضحك عليها الترك، وواحد كيقول لك زادونا في الزيت، زادوك في الزيت والبوطه. وهذاك اللي طالع هذيك ال haute climb اللي كيقول لكم انا كنلبس سبردينه ب 3000 درهم، بنادم كيشبه للتمساح عباد الله. ديك دابا ديك ال haute ما كيشبهش ديك بوقه البجوق اللي كيبيعوه في السوق برا. هضروا انا وياك عامل هاوس عاد عاملين السنان، ولاو المغاربة كاملين دايرين installation فمهم، لا درتي ما عرف كيهضروا هيدا زعما راه حنا واعرين. الشعب اللي تربى بالعز ما باعش راسو، ما حنايا كاع ما بعنا راسنا، حنا ما لبسناش السليبات زورا كيبانو، حنا ما جبناش الامهات ديالنا في السوشيال ميديا، حنا ما خريناش وكليناهم. نتوما ودنا عندكم جبرنا بنادم كلشي عامل كريمة، الزيت ها الماء حسن له هنايا، عمل له الخرقة فيها الماء سخون. مالك الخاوه ديالي رجعت دابا العائلة حبيبه فين انا مع صاحبي لا معنا ما كنقرا انا وسعيد في البيت، وعندك حبيبي يمشي لا لا سعيد كيعجبو الدراري، وليتو بالطوطي والعلالي كاع اللي ما رطعش بالزوله قتلوا الدين يماه. الله طاش الحليب الله طاش نعمل فيكم. هذيك خيتي ديك وجه الشلاله المقليه، عرفتي شكون هذيك وجه الشلاله اللي ما جا عند نزار من الطاليان؟ واش ما عند الدين يماك اوصول، ما عندك حياة، ما عندك والو، انت ما جا من الطاليان باش تعمل الشهرة في المغرب. ودي عينك مع من عايشين ربي ابوتي الله يرحم بابك الخاوه بوطو ما تنساش وتكي على جوج نوبات ماشي نوبه واحدة.